السلام إخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم قناة مصطفى بيس. قناة اللي تهتم بكل ما يتعلق باستعداد سواء لمباراة التعليم أو إغناء المعرفة، كل ما يتعلق بالتربية البدنية. كانت أول مرة كتفرج فيا متنساش دير أبوني وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد ودير جيم وشي كومونتير زوين. إلا كان عندك شي سؤال بغيتي ندوي عليه ولا شي موضوع بغيت ندوي عليه تا هو خليه لتحت في كومونتير. المهم إخوان، اللي ما كيعرفش قناة دي قناة دير فيديوهات تساعدك استعداد لمباراة التعليم اللي تستند على التوصيف اللي تخرج به وزارة الاستعداد لمباراة التعليم. وكذلك تقدم معلومات إضافية لمن أراد إغناء المعرفة بكل ما يتعلق بهذه المادة. المهم نبداو على بركة الله. فوالا إخوان، حلقات سابقة بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3 بارتي 4 دوينا فيهم على مجموعة من المحاور: les filières énergétiques, contrôle musculaire de mouvement, contraction musculaire, type de contraction musculaire, VO2 max, QR quotidien respiratoire, fréquence cardiaque maximale. مجموعة من الأشياء بقاو لينا بعض المحاور اللي غندويو عليهم. فوالا إخوان، بقينا في لي زادابتاسيون فيزيولوجيك كرونيك à l'entraînement. بقاو لينا ديفيرون تيب d'entraînement. بقات لينا entraînement excessif et les sur-entraînements. هما اللي غندويو عليهم في هاد الحلقة. لي زادابتاسيون فيزيولوجيك et chronique à l'entraînement هما الأشياء اللي خاص يدير إنسان ولا لونترينور بالنسبة للإنسان اللي تيتريني باش تكون واحد ادابتاسيون افيك لونترينمون، مكاينش العشوائية. افان ديفلوبي في ام ا دي سبورتيف، باش يكون واحد ديفلوبمون ناخدنا بعين الاعتبار في ام ا اللي هي واحد لانديس مهم بالنسبة كاع لي الرياضات وكاع لي سبورتيف. il va être nécessaire de chercher à développer en priorité leur processus aérobie. باش ندويو على في ام ا بطبيعة الحال تندويو على بروسيسيس aérobie ولا filière énergétique aérobie. La base générale de ces développements, ça organise autour de 4 principes. Le brain VMA ولا أي qualité physique développe كاينين واحد 4 principes خاصنا نحترمهم اللي هما 4 grands principes d'entraînement. علاش يمكنونا هاد les 4 grands principes؟ Ils permettront de planifier de façon cohérente et efficace l'utilisation des différents exercices qui deviennent toujours avoir pour objectif d'améliorer la capacité اللي دوينا عليها et l'intensité. باش ندويو على capacité l'intensité تندويو على puissance capacité durée اللي غنديرو فيها l'effort du processus énergétique concerné. Principe الأول: l'efficacité de travail est maximum lorsqu'il s'effectue aux limites du système énergétique sollicité. ميمكنش ديفلوبي انا واحد الحاجة ما توصلش ليميت ديالي، خاصني نتوشي ليميت ديالي باش ديفلوبا. ميمكنش نتا في ام ا ديالك مثلا 15 و تتريني في ام 10 وباغا ديفلوبا، ضروري خاصك تبقى توصل ماكسيموم ديالك ولا اوتور ديالو. Principe الثاني: l'intensité ainsi que la capacité de processus doit être développée d'une façon harmonieuse. ما يمكنش نتا ديفلوبي البويسونس وما تديفلوبيش كاباسيتي، ولا ديفلوبي الكاباسيتي وما تديفلوبيش بويسونس. هاد لي دو شوز خاصهم يديفلوباو اون باراليل دون فاسون هارمونيوز. تخدم مرة كاباسيتي مرة بويسونس، تما غادي يبان اون باراليل. ماشي نتا يكون عندك بويسونس طالع كاباسيتي راه توصل لواحد الفترة ما يبقاش ديفلوبا عندك بويسونس لا كاباسيتي. Principe 3: pour développer l'intensité et la puissance du phénomène énergétique en cours à des exercices intensité maximale voire supermax. دوينا على capacité خاصنا نديروها دين فاسون هارموني. دابا وصلنا puissance خاصك توصل ليميت ديالك. phénomène d'énergétique d'exercice intense خاص باش ديفلوبي l'intensité خاصك دير exercice تكون فيه puissance طالعة. Principe 4: pour développer la capacité d'un phénomène énergétique, on recourt à des exercices intenses légèrement inférieurs. ما تكونش l'intensité طالعة وتكون فيهم الطون طالع. العكس بالنسبة للبويسونس تكون
l'intensité طالعة والطون مهول. L'adaptation physiologique chronique à l'entraînement. Des sujets différents se adaptent de manière identique à un même programme d'entraînement en conséquence. Il faut proposer à chacun un programme spécifique. باش يكون واحد لادابتاسيون ديال لونطرينمون مع هاديك البيرسون اللي غيونطريني خاصنا نحترمو 4 برانسيب. لو برانسيب d'individualité باردون. لونطرينمون خاصها تكون كل واحد عندو اونطرينمون خاصة بيه. كون ما كانت لونطرينمون انديفيدياليزي، مثلا ما شفتش انا لونطرينمون مثلا في الجري ديال الكروج ونعطيه للدري عادي. خاص تاخد شي مجموعة د الأشياء، تاخد المناخ، تاخد العمر، تاخد لي كونديسيون، تاخد لي ماتيريال، تاخد الخصائص الفيزيولوجي ديال الشخص. كل واحد عندو اونطرينمون خاصة بيه اللي غتبيرميتي واحد ديفلوبمون دو بيرفورمانس ماكسيمال. La haltérophile n'améliore pas sa force musculaire en pratiquant un course de paix. ما يمكنش حتى ديفلوبي واحد لا فورس مسكولير وانت تريني مثلا الجري ولا شي حاجه. Pour chaque athlète, il est essentiel de proposer un entraînement comportant des exercices très proches à ceux qu'il réalise dans une activité. C'est le principe de spécificité. كل رياضة عندها انtraînement خاصة بها. ما يمكنش حتى تريني مثلا على لونسي دو بوا وتخدم لتحت. خاصك تخدم لي موسكل اللي تستعملو في هاديك الرياضة، تديرهم غونفورسمون مسكولير خاص بهم. مثلا في كورس دو سبرينغ تتخدم لتحت. بالنسبة لرمي الجلة مثلا تتخدم لتحت والفوق، تتركز على الفوق بزاف. مجموعة من الأشياء. ثالث حاجة لا دو لونطرينمون اندو رابيدمون ان بيرت دو كاليتي اكي. لو وقفتي على لونطرينمون تبداو كاليتي فيزيك ديالك شي ناقصة. Et donc important de continuer de s'entraîner régulièrement. C'est le principe de régularité. ميمكنش تديفلوبا واحد الحاجة وما تديرهاش دين فاسون ريغوليير ولا كوتيديان. خاص ضروري تبقى باش يولف على الجسم، بذلك متبقاش تولي عادي وتنتقل واحد الليفل اخر. Pour améliorer ses performances, il faut progressivement améliorer la charge d'entraînement. Le principe de progressivité. ماشي نتا مثلا في كورس اندوري عندك في ام 14 بغيت توصل لفي ام 20 تبدا دير لونطرينمون صار 15 بعدا صار 16 صار 17 صار 18 19 هذا 20. مثلا في رمي الجلة باغي مثلا تلونسي نتا 7 متر وباغي تولي تلونسي 12، ما يمكنش. خاص بروغريسيفيتي. خاص مثلا تبقى ديفلوبي لي شارج توشي ليميت ديالك كما قلنا قبل. المهم اخوان هادو 4 برانسيب ضروريين بوغ هذا لونطرينمون يكون واحد البينيفيس ماكسيمال. Les différents types d'entraînement. Il y a entraînement de force, augmenter la puissance, l'endurance musculaire. Il faut définir شنو هي الكارactéristique ديال l'entraînement. تيكون فيها واحد الشارج بيان ديتيرميني. مثلا الأثقال ملي تكون تتريني مثلا بانش بريس تكون مثلا تهز السين، تكون تدير مثلا 12 ريبيتيسيون 3 سيري. هادشي خاصو يكون محدد قبل ما دير لونطرينمون. لونطرينمون باغ انترفال، succession de périodes de travail alternant par une période de repos, activité ou activité réduite. Il permet de travailler en moyenne à une intensité plus élevée que lors de l'exercice continu. هنا تيكون مثلا exercice دير انتونسيتي طالعه بحال اللي تكون في لي صال. بالنسبه مثلا في ايروبيك ولا شي حاجه تيديروا هاد اونطرينمون باغ انترفال، تكون واحد انتونسيتي طالعه تيديروا فيها حركات شويه، تيوقع غوبو ولا غيدوي دو ريتم، تتنقص الريتم عاوتاني تتعاود طلع الريتم ولا تتوقف كاع طلع الريتم، تهودو بحال هكا تدير اكزرسيس تكون شويه طغوب. Entraînement continu ne comporte pas temps de repos. Continue, mais tu dois على temps de repos. Effectue une intensité تكون طالعة. Elle est très efficace pour spécialité endurance, c'est développer l'endurance.
tout en restant supportable effectué à l'intensité plus faible. خاصة ما تكونش فريكونس كاردياك تخدم ب60 و 80 كاش حتى تخدم ب90 ولا 95 و دير كونتيني باينة غاتجي إلا خدمتي ب90 85 95 كما تنشوفو هنا ديك الساعة تتخدم لونديرونس و تيكون الوقت واخا كونتيني ترين مثلا نص ساعة تتسمى كونتيني. لا عاوتاني درتي خدمتي ب60 و 80 فريكونس كاردياك انتونسيتي تتخدم عاوتاني تقدر تزيد الوقت ولكن تتبقى حتى هي كونتيني تخدم مثلا ساعة إلا ربع. Il doit être maintenu beaucoup plus longtemps pour être efficace. Il comporte moins de risques sur le plan cardio-respiratoire, mais il est traumatisant pour tous les systèmes musculo-squelettiques étendus. بين الإيجابيات ديالها تتكون موان دو ريسك بالنسبة للكارديو ريسبيراتوار ولكن لي سيستيم ديال الميسكولير ايطوندينو تيتصابو بالهرعة. دوزو فراتليك تري utilisé pour le cours de paix هادا تيكون كونتيني ولكن شونجمون دو ريتم مينيموم خاصك 45 دقيقة. فراتليك بالنسبة كورس اون ديغي تيترينيو به مثلا تيكون غادي بواحد الريتم شويه تيطلع شويه تيعاود يعاود الريتم تيكون مختلف مي لا فيتيس فاريابل اليون دو جوغين اسبرين مره سريع مره تتمشي بالزربه مره هادي هي لونطرينمون. هاد السيركوي دونطرينمون هو واحد السيركوي اللي تكون فيه مجموعه ديال ليكزيرسيس تستعمل سوا بريباراسيون فيزيك سوا كونديسيون فيزيك سوا باش تنبغيو نديفلوبيو واحد لا كاليتي فيزيك. هادو هما لي 5 تيب دونطرينمون مكاينش شي تيب اخر ديال لونطرينمون. اونطرينمون اكسيسيف ديك لونطرينمون اللي تتكون لانطونسيتي طالعه والطون بلا ما نقرا عليكم هادشي نعطيكم ريزومي. اونطرينمون اكسيسيف هي ديك لونطرينمون اللي تيديرو اغلبيه اللي ما عارفينش في الرياضه صحاب راسو لترينا مدة أطول وهي بزاف غيستافد. بالعكس أن لونطرينمون خاصها تكون واحد الوقت خاصها تكون مدروسة كما دوينا. لونطرينمون خاصك تستعمل واحد من لي تيب ديفيرون تيب دونطرينمون اللي دوينا عليهم. سيزيب هو الناس مثلا تتريني جوج سوايع مثلا لانطونسيتي طالعة و صحاب راسو غيديفلوبا. بالعكس أنا غنقراو les nécessités de longue période d'entraînement est sérieusement remise à cause par les chercheurs. Il est mis en évidence pour certains sportifs moins la qualité d'entraînement qualité تكون ناقصة peut-elle réduire significativement et certainement pour la moitié des sportifs sans pour autant en réduire le bénéfice. ما تكون استفادة مزيانة. Surcroît, diminution de risque de surentraînement, surentraînement parmi les athlètes. Un entraînement excessif consiste en un entraînement beaucoup trop volumineux, exercice bzef ou intensité bzef. Il n'améliore pas la condition physique et conduit au contraire à l'installation de fatigue chronique. La fatigue chronique هي تولي تحس راسك ديما عيان واخا تاكل واخا دير اي حاجه تحس راسك عيان واخا ما تدير والو غير كما تنقولوا حنا ترجع عليك العيا. Il a la baisse de performance parce que les réserves glycogène musculaires se fondent. متيبقاش عندك réserve glycogène musculaire. Pour augmenter le volume d'entraînement باش نتجنبوا هاد l'entraînement excessif نقدروا نستعملوا augmenter le volume سواء تنأوغمونطيو لو فوليوم تندير اكزرسيس بزاف ولكن انتونسيتي مهوده باش ندير انتونسيتي طالع و دوغي مهوده. غندير انتونسيتي طالعه ونتريني نص ساعه ولا ندير انتونسيتي صغيره ونتريني ساعه. sur entraînement posséder le gain persuadé que le gain de performance est proportionnel à la qualité d'entraînement. انا تندوي على qualité d'entraînement. sur entraînement هي تتفوت الحل. Beaucoup d'athlètes souffrant de surentraînement. Pour éviter, il est indispensable que chaque programme d'entraînement comporte une alternance de phases de repos de cycle d'entraînement. خاص تكون entraînement planifié يكون فيها واحد الفاز de repos
ماشي كما قلنا قبيله، كل ما زادت لونطرينمون تزاد بينيفيس، ولكن خاص تكون واحد دو فاسون سيونتيفيك. لي سين دو سور اونترينمون باش تعرف انك وقعتي في سور اونترينمون غير انديفيديال اي سوبجيكتيف غير محدده. Il est donc un constant. Dès que l'un plusieurs des symptômes apparaître, il faut alors penser à des diagnostics. كاين اللي تنعرفوها وقعنا في سور اونترينمون عن طريقه مخبريه، وكاينين علامات تظهر. Les syndromes de surentraînement s'accompagnent d'une dépression de la fonction immunitaire. fonction immunitaire هو التعرق. العرق ما تتبقاش تعرق مزيان، ولا تولي تعرق بزاف، ما تيبقاش هذاك الشيء ناتوريل. l'athlète surentraîné est donc plus vulnérable aux infections. تبقاش عندك المناعة. Les meilleurs indicateurs de surentraînement c'est augmentation fréquence cardiaque. تولي تدير مجهود صغير تولي فريكونس كاردياك ديالك طالعة. consommation ديال O2 تطلع. واللاكتاك بطريقة مخبرية تلقاو غاز حمض لاكتاك sanguin pour même niveau d'exercice ساتونداريز. تتولي دير نفس الاكزرسيس اللي كنتي تدير شحال هادي، ولكن غاز لاكتا حمض لاكتاك تيتفرز بشكل أكثر. Et à ceci s'ajoute dans tous les cas une diminution de performance. متتبقاش تحس راسك البيرفورمانس ديالك ناقصة. واخوان هذا ما كان من الفيديو. نال الاعجاب ديالكم. دويت في جميع لي بارتي من بارتي 1 حتى لبارتي 5 على جميع الاشياء اللي تقدروا تحتاجوا، سواء الاستعداد لمباراة التعليم او اغناء المعرفة. هذه اشياء ديال الباز ديال لي باز اللي يقدروا يسولوكم عليها، وزدت شي حوايج اخرين اللي يقدروا يعاونوكم باش تكون، حيت كل ما زدتي مراجعة كل ما زاد الحظوظ ديالك. كل ما راجعتي شي حوايج ما راجعهمش الناس اخرين كل ما تزادت الحظوظ ديالك في النجاح. والاخوان نتمنى انني نكون فدتكم. تلاقاو في حلقة قادمة ان شاء الله، غنبداو سلسلة جديدة. والاخوان فيديوهات قادمة غندويو على لي سبور، سواء اتليتيزم، سواء لي سبور كوليكتيف، سواء جيمناستيك. غندويو على لي برانسيپ داكسيون ديالهم، لي ريغل داكسيون، جميع الاشياء متعلقة بهم، ريغلومون، كولتور جينيرال. المهم اخوان تسناو فيديوهات قادمة ان شاء الله. ما تنساوش دعموني بجيم وشي كومونتير. كان عندك شي تساؤل تا خليه تحت كومونتير. كلشي ابوني ما تنساش تابونا باش يوصلك كل جديد. ملي شي فيديو طلع لك على شكل نوتيفيكاسيون. تنساش تفعل الجرس. كان معكم استاذ مصطفى فارومي من قناة مصطفى بيس. تلقاو في حلقة قادمة ان شاء الله. تشاو.